الرئيس، شنو الاعتصامات ديالك والدشيره كتحقق الصعود ديالها؟ الاعتصامات ديالنا على يعني هذا تتويج كبير، هذه عرس كبير بالنسبة للناس ديال الدشيره. كيبقى هذا التتويج ديال الناس ديال الدشيره والناس ديال سوس كاملين، حيت علاش؟ حيت انه تعاطفوا مع هذا النادي هذا، وسنوات وهذا النادي ان كيلعب على الادوار الطلائعيه. الحمد لله توفقنا في هذه السنة هذه. لازم انه نجدد الشكر ديالي بالنسبة للاعبين اللي هما قاموا بواحد المقابلة اللي هي مقابله في المستوى. بالنسبة يعني le staff technique، المدرب اللي دار واحد العمل جبار. علاش؟ كون انه مشاو الدراري هنا par une défaite، خسرنا هنا في البلاد ديال 2-1، malgré tout ça انه في la concentration استطعنا على اساس انه استطاع السي هشام اللويسي على اساس انه يخرج اللعابه من هذاك الضغط ديالهم. الحمد لله الدراري قاموا واحد المقابلة اللي هي في المستوى، والجميع شاهد المقابلة على مستوى يعني البث المباشر ديال القناة التلفازه. ربما الجهد الكبير اللي قاموا به اللعابه هما اللي جعلهم ذاك الضغط اللي محيدين منه، هما اللي جعلوهم انه يقوم بواحد المقابلة هي في المستوى. كانت الانتصار بواحد الاصابة، عاوتاني جات ضربه جزاء، يعني زقلنا هذيك ضربه الجزاء، كنا متخوفين شيئا ما، ولكن الدراري الحمد لله بهذيك la force de caractère l'image ديالهم في اطار انه بالنسبة للمدرب اللي واقف على شغله. هذه بادره طيبة الحمد لله انه يكون يعني التتويج، الحمد لله انه يكون الصعود الحمد لله اللي عطى واحد الانتصامات. ما تفوتنيش كذلك الفرصة انه حسنيه اكادير نتمنى لهم التوفيق في المسار ديالهم، المقابلة ديال غدا، انه ان شاء الله الرحمن الرحيم الفرق السوسيه كاملين، سواء لا ايت ملول، طراس، زكان، هو راه كلشي، كنتمناو انه يكون واحد الحافز، يعني اولمبيك الدشيره تكون حافز بالنسبة لهاد الاندية هادو، انه حتى هما يجتهدوا ونحاولوا ما امكن يكون سوس يعني في الطبيعة ديالها. كذلك ما تفوتيش كذلك الفرصة انه نشكر السيد العام على المواكبه ديالو غالبا انه في اطار les concentrations ديال الجميع ديال الفرقة، انه كيتصل كيلحق على انه تكون الصعود ان شاء الله هذه السنة هذه. كنشكروا الجميع، كنشكروا الناس ديال سوس كاملين اللي تعاطفوا، ربما واحد العدد ديال الناس اللي جاو من تارودانت، من قلمي، من واحد العدد ديال المناطق على اساس انه يكون التتويج. والدراري ديال اولمبيك الدشيره غالبا جميع يعني الانتصارات اللي كنا انتصرنا فيهم في المقابلات اللي جاو، الانتصارات حاولنا جبناهم على برا. يعني اولمبيك الدشيره كتقوم بواحد الاداء اللي هو جيد على مستوى يعني المباراة اللي هي خارج الميدان ديالنا. هذا انجاز كبير الحمد لله اللي هو غادي يفرح الجميع، يفرح الجمهور ديال الدشيره، يفرح جميع الناس ديال الجماهير كاملة، الناس المسيرين. واحد الانجاز اللي هو كبير اللي هو كيشرف الجميع. يعني نتمنى من الله يكون التوفيق بالنسبة للمقابلات ان شاء الله. deuxième première division راه كاين عاوتاني ظروف اخرى، واحد العدد ديال الامور، انا كنظن انه يتلحموا الناس ويدار مجهود كبير في اطار انه لوطي تبقى ديما ان شاء الله الرحمن الرحيم يعني في الاقسام الاولى ان شاء الله الرحمن. نتمنى من الله لكم التوفيق. تحية للجماهير السوسيه، تحية للجماهير الدشيراويه اللي قاموا بواحد التعبئه اللي هي كبيرة. انتم كاعلاميين، كالناس ديال الاعلام، نشكركم، التوفيق للجميع وشكرا. ولينا حنا بحالنا بحال الرجاء. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. نتمنوا ان شاء الله الحسنيه. ان شاء الله الناس الحسنيه توفق، تبقى ديما الرياضة. ان شاء الله. الحمد لله، داكشي علاش قلت لك تيزنيت الحمد لله صعدوا، نتمنوا لهم التوفيق، نتمنى التوفيق حتى بالنسبة للهوار والفرق الاخرين باش تكون واحد المنافسة. دابا الرباط فيه خمسة الفرق ديال première division، لما لا انه سوس هو ما يكونوا فيه؟ كيفاش حتى كيبقى اجتهاد بالنسبة للاندية، كتبقى المثابره، كيبقى je félicite beaucoup مكتب مسير ديال اولمبيك الدشيره. علاش؟ il est soudé مكتب اولمبيك الدشيره، الناس اللي لعبوا الكره، الناس اللي ضحوا مع الفرقة سنوات هذه وبقاو متشبتين بهذاك الامل انه الفريق ان شاء الله يصعد. الحمد لله راه الحلم تحقق لي ان شاء الله الرحمن الرحيم. هذه فرصة طيبة وكيشكر عليها الجميع. هذا هو.